يسمع الندى ويؤذن وحضر الطعام لا صلاة بحضرة طعام. إذا حضر العشاء والعشاء فابدأوا بالعشاء قبل العشاء. لاحظ الفتح والكسر هنا حتى لا تخلط في المعاني وتكسر المعنى. إذا أقيمت الصلاة، أي صلاة؟ إذا أقيمت الصلاة، أي صلاة؟ إذا أقيمت الصلاة، هب أنك أقيمت صلاة العصر وحط الغداء، داوم ما شاء الله، تخلص في الدوام ولا تطلع إلا حول العصر، يوم حطوا ولا الغداء ولا هذه صلاة، يقيم لصلاة العصر، تتغدى ولا تروح تصلي مثل صلاة المغرب. لأن صلاة المغرب هي كان الناس عندهم في القديم هي صلاة، هي موعد العشاء، موعد العشاء بالفتح، يصلون المغرب ويحطون العشاء، وبعضهم يحطه مع صلاة المغرب. اختلف أهل العلم في المراد بالصلاة، منهم من أخذ الأمر على عمومه، عموم الصلاة، أي صلاة. ويمكن حتى السحور مثلا في الصلوات مثلا، أو في النوافل، صيام النوافل، أو حتى في رمضان، وإن كان هذا لا يتأتى لأن بين الأذان وهو وقت الإمساك فرق بينه وبين الإقامة. المراد نحن إما أن نقول المراد بالصلاة عمومها، أو نريد بالصلاة خصوصها. لماذا خصصناها؟ لأنه جاء في رواية أخرى عند البخاري رحمه الله في صحيحه من حديث أنس: إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن تصلوا صلاة المغرب. وهذا واضح الدلالة. ومثله في العموم الذي أريد به الخصوص قوله تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. فالمراد بالناس نعيم بن مسعود، والمراد بالناس الثانية أبو سفيان، لا العموم. العموم عند الأصوليين على ثلاثة أقسام: عموم باق على عمومه، النوع الثاني عموم أريد به الخصوص كما في هذا الحديث، والثالث العام المخصوص الذي جاءه دليل التخصيص أو دخله دليل التخصيص من الكتاب أو من السنة.